بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم أيها المشاهدون الكرام على هذه القناة، وعيد الأضحى مبارك لكم يا أسرة يوتيوب، وكل عام وأنتم بخير. يا أسرة يوتيوب، فإن عيد الأضحى المبارك هو من أفضل وأحب الأيام إلى الله تبارك وتعالى، وهو يوم خير وبركة للمسلمين، وفرح وسعادة وتقارب ومودة ورحمة. ويجب علينا في هذا اليوم أن نتقرب من الله تعالى بأداء الطاعات والالتزام بما أمر الله عز وجل، والابتعاد عن المعاصي. ويجب علينا أيضا أن نعطف على المساكين والمحتاجين ونعطيهم مما رزقنا الله تعالى ليفرحوا بالعيد مثل غيرهم ويشعرون به. وادعوا الله أن يتقبل منا ومنكم الأضحية والأعمال الصالحة. وأعاد الله عيد الأضحى علينا وعلى الأمة الإسلامية بالخير والبركات. وثم عيد الأضحى مبارك لكم يا أسرة يوتيوب، مع السلامة.